خيرات ربي، يقسم بالله خيرات ربي. شوف ربي يبارك، شوف شوف صور. هذه base clim، هذه base clim فيها هليكوبتر، فيها دي 199 base clim، base clim demi confort تاعها، فيها هليكوبتر، فيها les caméras، فيها les airbags، فيها كلش. ما نخصها غير toit boîte auto، مشموله من كلش، فيها les vitres، فيها كلش. ربي يبارك، خيرات ربي، هاك تشوفها. جيت اليوم وجيت شفت معك. شوف خيرات ربي، الحمد لله يا ربي. ربي يرزق الزواولة كله، ربي يرزق كل واحد ان شاء الله يا ربي. والحمد لله صبرنا 5 سنين، فرج ربي يا اخوي، الحمد لله يا ربي. 7 سنين، 7 يرزق ربي الناس كل ان شاء الله يا رب.